bro من هذيك ما عليها bro. لعن ربك يا صاحبي. ايوه بتعرف لا لا يا حبيبي. لحالي. امشي مع الله اللي خلعني له. تلعب لحالك تطلع بتصير. امشي مع عم بيسرق اللعبة. سيب مين قال لك تروح لهونيك وعندي واحد؟ عندك حدا فاضي امشي على السطح. طيب مين عم يحضرني خيي؟ مين عم يحضرني؟ هلا عم خلص صار. مين عم يحضرني؟ حرام. صادق اشترينا حدا بنروح حوالين الباي يعني لانه نحن هان يا عمي المفروض عندهم صادق خلص يلعن بعد ساعة ونص لا اجى عندك حدا، ضلك عم تحوم حوالين الباي مش عم تفهمك. خلينا اثنين نحن يا هبل نيجي بس نحكي شوية حقنا. قتلوني هلا. لا شو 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 كبست لقدام انت؟ كبست لو صادق هلا انا بتجيب مصاري بعد صادق ضل انا بس برات ال zone فوت تحت ال prison بال zone، واذا توفقنا معنا مصاري بنطلع بنرجع من هيدا، كان ضل برا حد ال buy محل ما مبين انه اشترينا. طب هيدي شو هاي اللي بعد؟ مش بديش 3 سنين، هاي بدها 20 سنة. يا عمي فاز واحد على ال buy من السطح وعندي يا صادق على راسي الله اللي خلقني، انت بعدك ساعة هونيك اشترينا حاوي امشي ما اشتريت ايام، امشي معي خليك معي خيي اخر ال zone، خلينا مع بعض، لكن انت بتروح بميلي وانا بميلي. انه شو عم تعمل؟ نط انا خيي نط من فوق بده يشتري يمكن واحد okay فاهم من ورا بنضرب له. بوقف تحت بطلع على الشباك الطابق الثاني وبطل على ال buy. Practice while you can.